اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. مبارك لا نقدم كنون سورة الإسراء آية تورو أن آية ناني كتا آية تورو أن آية لول. الله سبحانه وتعالى أكو إن عبادي نجملو ليس لك عليهم سلطان دليل من ترى يورك نو سلا من ترى يوركان يتبول نولا يتبوك نولا ولدن نولا كوتو فنين غمن ليني نجون كندول من يالون كو نجون لمويتي إمان كونو ولما لكم من ترى يوركان ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا كلا إماري كان تتوكو لا تتوكو من سفي أكان تمنسو تي موسي توكو منا ربكم الماري الذي منصوب على اللاتي يجزي لكم الملك فلكا من كل بالبورين دالية في البحر باكونا أتلم منصوب من كل بالبورين دالية باكونا لتبتغوا من فضله فاسني ندرك على فسبان تيارا لتبتغوا من فضله فاسني ندرك على فسبان تيارا ولا من فلوتي أني كفر يوم إنه كان بكم رحيما أتلا مالما من صلت من أكبر فني باك أكنيما مفرن إنه كان بكم رحيما أمال من نيما من صلت برفع منزل وإذا مسكم الضر بان تورو يالي ما في البحر باكونا منك منتكو فونيو جاو ورم وطنو ضل ما تدعون إلا إياه فما بيسي فلان الكمن الكماندي فالت الله درون الكادم مال الكماندي وتموات الله درون الكماندي دمال بكماندي لا وتمو فلما نجاكم إلى البر تملا من الكيساندي السمتين توكان الكيسر تنوما الكيسة بويو مباكونو أعرضتم أصال كودي أصال لالا وكان الإنسان كفورا خدم اليوم كتا كافرتي كتا بلناتي يا فوكو جاء يهودي إلى النبي صلى الله عليه وسلم يهودو دول ناتا كيلا كان صلى الله عليه وسلم يهودو فقال أبكيلاك صلى الله عليه وسلم يا محمد نحن نعبد بحضور القلب نتولكا على باتوك نالباتو نمبا لاباتونا نتول نموكتا تنكون دين نابا نوت بلا وسواس شيطان بكم وسوسة ونسمع من أصحابك بل نعم يسعيبون لك أفكو أنهم يصلون بالوسواس يقول تولي بصلى الشيطان كي وسوسة لك قال عليه السلام كلا كايكو صلى الله عليه وسلم أيهودو نجابي أكو أبو بكر يكو سيدنا أبو بكر أكو يكو أجيب أكاني يهودو جابي أكو نيتول بسالولا سنمو كتاكتن قندين ني بكي بوسوسو سورو شيطان لبسوسو رو بكي ما بلا أمو يسايبو الله كلا يسايبو الكو نيتول بسالا سنمو كبسوسو سورو أبو بكر أجبه فقال أبو بكر كو يهودو يكو يا يهودي أكايتي يهوديو بيتاني أكايكو بومفلا فلي مساعدة ولا بوياي أكايكو بيتاني بومفلا بيت مملوء بالذهب بندو فارن سنولا والفضة أنين كودي فرو والدر أنين درو والياقوت أنين ياقوتو والأقمشة أنين بايولو النفيسة من داب جويار باكي فورتا وبيت خراب أنين بمبويرو من يالونكو خال فنتاكون ليس في شيء فن من تراكون من المذكورات فين تغامن نفتوفتين فين من ترا بمبويرو أيقتل اللص إلى البيت المعمور المملوء من الأقمشة النفيسة هكا يفسمو نابلا سنيارولا نيمبو فلا نكون بوم بفارين أبفارين لولونين ياقوتونين درولا أنين بايولو
abata woto bang fa bata bungal ko bungal men fentigi am yaqtul bayt al kharab fa bujum bum boy no men fentigi abu wala kare la kal yakra jeba fa qala al yahudi yahudo kay ko yaqtul ila al bayt al ma'mur akay ko abata bungal to bungal men yalon ko abe faring e sanoning lulu wonin fe wala akay so bita wolto ko فقال أبو بكر كايكو أكاكو قلوبنا مملوءة بالتوحيد أكاكو دلسون نمو مثل مولو أبي فارن توحيد ولا لا ولما قلت لك كلمة فارن دلسون نمو قلت والمعرفة أني قلت لا لهم والإيمان بالله أني لما أني قلت لا واليقين أني دنكن يا والتقوى أني أرمي السلام والإحسان أني نيا ولما دلسون نمو قلت وغيرها أنه تنظر كون يماتو ولا فارن تصون دموكو من الفضائل في سبن تأكلت عليه مثل مونيبو منا وقلوبكم خالية أتصون دموكو كنتن يارين أتصون دموكو فنتجي أن هذه أبي كنتن ينكول من يفتن أتصون دمو يهود أتصون دمو فنتجي ولكن يقتل الخناس إليها ولكن إبليس akal son mo kere akal waswasa ni ko Allahu akbar ila sala ko ite yahudo shaitan silas dum son mo ko bala akakun to son mo ko ka fem beje wala siyar limaniya beje tawhido beje atul son mo ko fente je wala la ko daji braji fo yahudo e fa aslama al yahudi yahudo muslimiyata atomondika fa zahara anna shaytan قاصد ولكنه غير واصل إلى مراده أكو فين لون ينكمن تكو شيطان دي كركر لوك مولا لي même besalo kono ke wasa wasandi wasa soro men dum ke solo mosiandi niko Allah akbar dorom hajol sinne kam ibe mer la hajol la mer lamin tole men sot lamin tole mbira kariyale nin kariye ni fote ni besalo kon dorom ibe kabar la dorom osdu solo moko bara bu ko futano hadama di fon son damo misil me kenda fon son damo keso aw ko futano ma aslalika ala awliya ul tankawna afa amintum fallaman yatabam wala mu al fatiha tabam an yakhsifa bikum janib al barri alayna tinto karakili moyle mandal fey aw yursila alaykum hasiba ورفع أبدا مسموك يالكم ثم لا تجدوا لكم وكيلا وكل أتنا موصل لمن سالتانكانو من سي ألتانكانو ما سيبوما الحاجة تبالا هذا وديمو أم أمنتم فندم الله مانياتا ولما الفتيات بام أن يعيدكم في أطلع المرون باكو نكوتنكي الله كانوا كولا طارة أخرى سينا كوتن أسحاج الله كمن سالتنا باكو فيرسل عليكم خاصفة أثناء تربادو كيركم تربادو دولكا فاي فنيوبا من الريح فنيوتو فيغرقكم أساتنا لجيكم بما كفرتم الله كافر أصابولا ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا أثناء ستركلا مولا منسي نتول نوما نوغر كولا منسي وكو نوتو باينو كوكو نوما مناتنا ينكت تبيعا أتلا نا يكومنكي مو بكاجي نكانو نا منك ودياتا فعل لما يريد من دياتا كولك وتو أتلا لكو نا منك فمو يسوارمتا بر مو بكا كونو وتو أكويتا ني آياتكو أن الإعراض عن الحق بالكفران يؤدي إلى الخسران ni aya men motaje wala mu nyinte ko isinin lonko ke kodi tonyala kafir yala ka toya ka kafir yama yuaddi ila al-khusran aka mo sama bono dam mala kono ning atma ko sadiqo men yala ko ayat la tonya na son do moto atalla ko tonya na son do moto baki aya nyatri atla sanji wuli kiling anatna mur summa arada anhu lahza
sanyi wuli kilin bato kola ay nana kodi atlala montro minute kilindro fa inna ma fatahu akthar mimma nalahu asalun ko ala wuto men ay atla bato tuje a fota menna wala fiata men so sanyi wuli kilin ko ni atla bato sanyi wuli kilin bato la ni limani aba bato sanyi wuli kilin misalo fe ina ne kodi ala montro wat kilin montro wat kilin ko il fota menna wala fiata dina yemen bato lama atlang atla kan to dongul bonna kan alman so dongul londel atla kan ولقد كرمنا بني آدم أردنا هذا ما ديمولو نيبونيا هذا ما ديمولو آدم ما ديمولو نيبونيا ده وحملناهم نيدوني في البر تنتوكان والبحر أنم باكور بي تنتوكان يونكم ولن سوال نفالولو نكسر ولا الكوتو باكور كلمبال بجي من يالونكو إذا منتا كونكو ورزقناهم نيهاجي من الطيبات فندي مالا وفضلناهم نفس من ديان فرن على كثير فنجماتي ممن خلقنا نمنو دا تفضيلا في ثمن ديان ديرلا بل مخصصناهم بكرامة تخرجهم من حيز الاشتراك ني إبونا كينيبو منسي فنتندي dañu yalla koy ni mos de la samanti yalla man ketol hadama di ngol aslaye fu samanti andi bakel hadama di ya ale bu nyamen di hadama di wala ak mum hakilo te hakilo ay mendi hadama di wala hakilo to amadi da fem ko tan hadama di wala hakilo so وهي على ضربين جسدانية وروحانية فتو بونيا أني نيو بونيا علي أدي هذا ما ديو فالكرامة الجسدانية أما بل فتو بونيا هذا ما ديو بالك عند وقت مسلمون كافرون يستوي فيها المؤمن والكافر مسلمون كافر بالك عند وقت هذا ما ديو بونيا ولا حق الإنسانية هذا ما ديو حقه الإنسانية مويا حقه أبدا فم بالي كنا مو هذا ما ديو هنن كافر ولا مو كنا بارنيا كوي كفلو بارنيا جامع ما نينك ñenta bala fala ya haqqul insaniyya hada ma diya haqqo siwo diala hanni ba man torla isa man tor ko mola mo inyom mola mati woto kana ke ko be amol be nyame isa bunya الله سبحانه وتعالى هذا ولا في سمنتيا ايو كوين دي باكي ثم لا منكو وعلم ادم الاسماء كلها ادم لون ندي هذا طول بلا ولا من اني ملائكه لي اكزام اوكي ثم لا من ادم دا كما كل سجود ادم اسجد ادم فسجدوا الا ابليس ابى واستكبر وكان من الكافرين ايبا افنتورا أغير كافروتي بدون الملائكة اللي من فعلت لا ولا من دكو أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء نحن نسبح بحمدك ونقدس لك فايسفين كي جنبا نمبان كون كمان بسنيار انت أبو كويرين كباي كوي بجامع مثال ورو فمن نوجي إسنا موكي مثال نون دي آياتيا فايسو كي جبا أسلاكو إني أعلم ما لا تعلمون ndaga fenelon alma melno hada makke woto yim bankunka utumonak ala fasaro ke hada madi wala kabunya wa allama adam al asma kullaha hada de wala ndi to ma fa be to ma fa men atla yada min hada mol lama fa mu menuti al ilham ka lon ndi wala nyum mu karlolti nyum mu saw ndangolti nyum mu le falati nyum mu kalama balati daji bondira wala mo nyinti kulumale mo nyinti ka turo kala ala wala sandi malaiko la ko nyimu muneti ikay ko tol manyin non ako adama ko ikibari ambe be asma'ihim ikarandi yelondindi ikibari nyim fengol tol adama ko nyinem kulumoti
ñina mu ñoti ka men ke je kaatu ñina mu karlo de ka tabro ke men ñe ka tabro kalama ba fele mi garafa e ka be ñina la ka bondi birim mo kata hadama malaiko lu sonta ya lon ko altalaye adama fisamante yandi ka tambi fengo jamaade la ka fa ya fa ñame bari a tambindi fengo beele la fam أو قال الله سبحانه وتعالى هذا من يفهم دياته أقول إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران العالمين أتلا نبي الله آدم أتلا سواندي أن نوح أتلا فرن سواندي أن إبراهيم أن عمران دونكيلو دافع البيتي هذا بدي أقول لهم لا أقول فيلم دافع البيتي والمولد تنبه مو كان جودي ولا يفتح بيت كلاكو صلى الله عليه وسلم على بانكي ولتو إن الله فضل المرسلين على الملائكة المقربين عليه هذا ما دي المرسلين ولو كلا ريامون أول في سمة ياندي كتم بملائكة الله من ما سجن الملائكة ولتو الله أكبر قال هذا من الصباح كله قالت الله ويوم ندعو كل أناس بإمامهم لمن بمول بيكم عند النياتون كلها إمام ولا من كتاب بمول نياتو أمانك جامع دماتي أمانك مسرو دماتي أمانك الكال فن نين جمال مو يتلا باجا يتلا مو إمام مو يتلا مو نياتون كوتي memol commande le ñaton ko lella banko president mo imamol ti ministre fara mo imamol lati bi jamal lel ñato député wal mo imamol lati commandant mo almam imamol lati imam man ke sandir la damati imam mo ñaton ko lati alkalo mo imamol lati suutiyo mu imamolti kabetiyo mu imamolti altalabe mol be kubandile wonyaton kolle tola yawmal qiyama yene dante akere kerta imamol ye men be jamangol to anim misrol to kad walla kad dino tandi neni ndol nyinin kay ni la mol te molla isnata nyinin ka wala faka bangi yana fa ko yemune yenyunu nyaton ka dino to munela dino to kamune foye ikamune ke ibe konti bola ile wo imam yala le ile wo nyaton ko yaay be konti bola le foyano foymano foya ka nyama foyma ka nyama imam jahilo na be nyato itala salo bukati nyaade bala ta salo kati nyaade itala salo wo bukati nyaade ning atmo ko ifara malo kate malo nyame bala sonta kata imamoti adum amalo woto wala salo bu kamut ite men yalon ko ite malon ibu salo la ko yamare ko akaka nyamale Allah ya fo warta baake parce que ro yam fo kay yonde do kullu unasi bi imamin ya don ke amam fiya istilinge isa kata fal yano ibe kala men imamoti akata yano ningi be kukela ikoy koy bano le ko hambano le akara ya no ni mano wallahi yawm al-qiyamah kunna be kuyala le kilako idha amila ahadukum amalan falyuqinhu nadlo kilmi do kala do ko abdo ko kala baro aba kala asa bendi ayano be men kala sano le nin karamale mu iskaramono nin do ko le mu iso do ko no ya to bendi ya ka nyama kila banke sallallahu alaihi wasallam فمن أوتي كتابه بيمينه نمن بارو كتابه ديلا إبول بالا كرولا فأولئك هم يمالو يقرؤون كتابهم ولا بل كتابه كرنا ولا يظلمون فتيلا تتوني لهن تمر فوران دولا تمر ونيادمو سرنكو بتمر كلو تيما وفوران بجي ولم فتيلوتي كو ألت الله تتوني لهن ونيان دولا فوندي لا جوتو ألت الله توكل سبحانه وتعالى
كلا صلى الله عليه وسلم إذا مات أحد من إخوانكم أكنا دوكل نمو كلم فاتا الله بعد مولتو فسويتم عليه التراب عليه بانكو كاتم من ناكم فليقم أحدكم على رأس قبره الدوكل سول آيلو كبرو كنا تورا ثم ليقول أصنافكم يا فلان بن فلانة يا فلان بن فلانة إتكاري دما كاري وكارو بكلا مسولتي دي أباما بكلا مسولتي بابا مالك كماندلا فإنه يسمعه كلاكو نيوكي فريو نيمبامو إليه ولا يجيب برابو كيدام كنا ثم يقول إسلافك يا فلان بن فلانة إتكاري كار دما أباما توشو كماندي فإنه يستوي قاعدا أكاسي ولي آي سي ثم يقول إسنافكو يا فلان بن فلانة إتكار دما كاري فإنه يقول أرشدك الله ورحمك الله فتافي ألم عليك أنت ألم أطلع نيميما ولكن لا تشعرون بل أطلبك أو كلام تدي أطلبك أو مي فليقول إسافو تمو يتنبلو ركنتو كبرو كنت إسافكو اذكر ما خرجت عليه من الدنيا فما ميرابا فنت الدنيا نيامي ولم منتي شهادة أن لا إله إلا الله نيوكم ولا بتجمع وأن محمد رسول الله ولم ما تتكير فالت الله محمد مال جملتي على كلا يا مولم وأن محمدا عبده ورسوله وأنك رضيت بالله ربا الدنيا أطلع لكو ماريو مؤطلع لتي منك دافع الكلو وبالإسلام دينا يسنتكم مسلم يعلم دينه تمام دينه تونيا ماتل وبمحمد النبي محمد لمن النبي موت يسنت والله إنه كاول بدرجة وبالقرآن إماما قرآن لمن إمام موت دنيا تون كوتي وبالكعبة قبلة الكعبة لمن تياتل نلاتي يكو كلا كنيين فإن منكرا ونكيرا منكر النكير ملاك سلوك كنا مول جنك كبرو كنا يأخذ كل واحد منهما برسعده مو سعده يبلغ يقول إسافكو انطلق إسافكو مثلا لا نقعد عند من لقنا حجته تسيلا مبارك ونين كفن بدن ونين كارولا مو من يا دليل من أنت من جابل من يا بفاي بابن أنت المو سيجام كده فيكون حجيجه دونه يمني من يبانين كان ساتو كومي ستا si kodi ita woni en kala fare woto nyin ko mol bukake sai la jamato bar mol dol kake so isake no kawo isake no kawo isake no kawo kanto ni ma no arab kamoto isafo no man ne kawo ni o ne kawo kan no dro isafo no ji bar même se man reata wala mu yafo arab kamoto ko kila ko nyame sallallahu alaihi wasallam inshallah ite kar flan dimma kadi la jame badakan dunya kana nyinala wala do mira wala mundi nsadiata ko atlam isadiata ko atlam kilinati muhammad malik kilariya molti ala jomale malik kilariya molam qur'an le moyla kitaboti muslima le moyla dinoti wala do bol ko kila fa nyame ko afra nyame iba ka tali afo nyama katu ko kan be fsamante mo arab kamolti kila fa arab kamoto ni fa arab kamoto wala benta wala betiata limo wono fana lanjuro kam ni fa mande kamoto atla samuta no bari afo arab kamoto wala fsamante ومن كان في هذه أعمى مؤمن كتا ينكوتو دنيا تجان كتا فينكين تيتي ين قرآنوما عن المسلمياما عن كلاما صلى الله عليه وسلم فهو في الآخرة أعمى لا كده فلا يفين كلاما لا كده فلا يفين تمال بولا وضل سبيلا عن مول في اللي مسلم إبكلا ومصيفان مؤمن في القرآن نوما جام يفين كتاما يبقى كرنو يبقى سوتي يمن لفا مولا ألونك القيامة فرا يفين كلاما وإن كادوا لا يفتنونك قلت الله نمو سجارة باكي يبقى فتنان دلا لما كي جربي
عن الذي كبفون كان أوحينا إليه نمن وحي جندي كان يتفتري علينا غيره فويسين أيول من جندي كان نمن فوي أتنو إسيو فما وإذن وتمو نيا وكي نتخذوك خليلا إسي موتا تيريتي إسي موتا كانون تيتي ولولا أن ثبتناك ناتمكنوا أنت لما ثبتن أنت ألا لقد كدت تركن إليهم السوتيات ابن ميلا لي كان إن كافرون كان شيئا قليلا فندنا ده إذن لأذقناك دن نسينا ندي ندات لا فمسكيلا فمنندي ضعف الحياة جربوا بلو جربوا ولا اللفن من بدوبا لي بلو يمن كتو سال لفلفي وضعف الممات أن سافرا يمن كتو كالفلفي ناتمون يوك سلات جدو لك علينا نصيرا اتنا موصد لا من سكي إما كويلات إتا سبنول ني آيو لسواب نزولو كتامنتي ولا من ينتكو كافرول ناتا كيلا كنه مكة كايكو لفتالي ين ماريولو ye jayi domandi ye song ila ala karadola bana song ila alola ala bana song ala amonta na diro karakele moy song ala no jalambato kafriya silo bana so itala ambe ci kilimo tro kilata sonna wala atla wala kilaya ja ka niyo kenu aka ko den no mbamen kele wala mo yindiko idan la azaqnaka dan sinenandi de fal hayati balwoñin lafal lafamu balwoñin mbako yan kato be lafal lafandi woto fal mamati adin saya faran kola yan kato be lafal lafandi yan kato dubalo sumulata gido laka alena nasira o kaytina mosulla men fi mako dan sen kam wala am sabab ولولا أن ثبتناك ناكل أنت لما ثبتني دو ثبتناك أنت لما ثبتني لقد كدت السوتيات لي تركنوا إليهم ابن ميلا ليك ولا ابن لا ما ليك كو يكون ينفو يوصلنا لهم شيئا قليلا فندنا دي كم يسون متعلم بورغا لا ما يكان يبين بو يسون ولا بانت لما ثبتني إتاو كلا كلا موكو نمرا كويتا سبب نزول هذه الآية وجوها والأسلم ما في تفسير الكواشي من أن المشركين طلبوا من النبي ولا كلاب المشركين ولا كلاب أن يجعل آية رحمة مكان آية عذاب يكون ينكتو نيمو ينكتو آيو آيو كي ينكتو نيمو ثلاثة كما يفعلون أن يجعل آية الرحمة نيمو آية من عليه جند القرآن وكرو أي فلين مكان آية عذاب أكيد أن كتب بلاصو وبالعكس أي فلين ونعم كم كيف فلين ويمس آلهتهم أسلم هذه الفرم موسي إن استسلام الحجر الأسود لا بحجر الأسود مرمورنا أبا سمولا أسل الجلام الفرم أكلي موسي لا حجر الأسود سمو أي مر أي الجلام الفرم موسي ويطرد الضعفاء لا فمول من يانغو توبي تاما يسون تاما فنم فكرة مسلم مولتي أسوى البي والمساكين أنا مسكين العي والفنم بي أنا وسيفادو كم كاي كني أوكي مفنم بكلا إلى دينو موتلي مسونا مفنم سيلا حاجة الأسود نسا سمبو نس كدينا كده كلا منصور أصلا كرتة لا كايكو نترى نيا سبتين دي بنو وتنو يبقى ميلا لكن يميلا تكن دومندي وإن كادوا السوتياتا قارب أهل مكة ما كان كل سوتياتا لا يستفزونك يبدو عندنا من الأرض بانكوين كان ليخرجوك منها فويسي فونتين ديجا فتنو بي يا كيلا أزعجوه كم كيلا نيتوراندي كادويا كاكوكو لنغو بيلاكم كمسلمولو كيبالي جيولا مسلمولو فتونيا ya iman songa ko ni di men ya Abu Sala yo be kila ni mal sallallahu alaihi wasallam so muslimul kata ber ko ko e kasabati je yo be kila ni mal sallallahu alaihi wasallam
ka doyandi mun kama li yukhrijuka minha fawsi fundin makka kono wa idan la yalbasuna khilafaka illa qalila goni o kenum fon ite wutu bale ko ma fodo man dindron ite mele ko ma jam fenna fodo man dindron kila sallallahu alaihi wasallam aya banki hadithu rako hadithul qudusi hadithu man yalon ko hadithul qudusi lam hadith sermo lam ka taala man yalon ko akabu asla subhanahu wa ta'ala kana kila kan han jibril bukana fe amantra qur'an kono bal hakaba hadithul qudus ka hadithur rabbani akuman ahana li waliyan faqad barazani bil muharaba mu'min yanna waliyo waliyo mujmati inna awliya allah in awliya'uhu illa almuttaqun al waliyo multi min sultanya akoni mu'min ye na waliyo na danken ya mo aben nasilokan يا فلان يا كلولا بارزني بالمحاربة فقد بارزني بالمحاربة نيو ما كلولا ينت أسلاف ولا ما كلولا شو لهم أي من أغضب وآذى واحدا من أوليائي دول كتاب ينتقوا نمو ما يجسوا بندروكي كم بندروكي ولا يتورا لوكي مو كلنا نولي الكرة نا دنكن يا مول كرة وهم المتقون ولدهم أن يسرنانتي حقيقة التقوى أن يسمع حكو نعم أبو نعم فقد برزني بالمحاربة ينت أسلال ما كلولا لي لأن الولي ينصر الله فيكون الله لأن الولي ينصر الله فيكون الله ناصره وليو وكات لا ديما أتلا فرنك الوليو ديما أبو كيبل الجنين فمن عادى من كان الله ناصره مو موجو يا أسلك من ديما لاتي فقد بارز لمحاربة الله سالك أسلا إني ولا شيء ما بنتن سلند إني وتجوب إني أسلا فمال بنيول سلند أسلا كلايكو أقيم الصلاة صلولندي وعليكم السلام تدلوك الشمس تلولا بولا أي وقت تلولا جنك ولا أقيم الصلاة صلولندي أدمها ولا مدوما صلوكان لدلوك الشمس تلولا جنكو كابو سامو تيما أي غروبها إلى غسق الليل كتاب السجود دي بوكان يصلوتي ولا مصلفنا لا ننصروا أن نفتروا أن ننسافوا إلى غسق الليل كتاب السجود كان وقرآن الفجر أن القرآن كرم فجروا سلوات لولو تو بينا رسلا ها بيبي نكون فيها أقيم الصلاة لدلوك الشمس لا غسق الليل وقرآن الفجر ها سلفنا بجي لا سر بجي فترة بجي سافو بجي وقرآن الفجر أن القرآن كرم فجر واتو أكديات الله يبارك أي صلاة الفجر بالنصر أن ينكسلوك إن قرآن الفجر قرآن كرم فجر واتو سلوك نما سلوتنا مبان كان مشهودا سيرفن نمود ملاكو كاسري هذا ملاكو من يلي كنا فجر لكتا منين سبا ملاكو فريكو ملاكو من بنا من بجيلا ينورام بلاسي كنيو جوسي ملاكو من يلي كنا نين فجر ساتر لكتا يمن ببارا كيلو من بلاكورو أنا سوتو بي وليو بوكو يو تاون نيناتا دولي لا سيكون نكوتك بيرمو سوباندا كجان تلو بولا كوري فسو فناو كلا فسو با كودم أطلق أقول إن قرآن الفجر كان مشهودا يشهده ويحضره ملائكة الليل ملائكة النهار ينزل هؤلاء ويصعد هؤلاء فهو في آخر ديوان الليل وأول ديوان النهار فجر ولبي تلو كم فلو دولا أني سوتو ولا من دولا أتلبيجي فجر سلوات با نمو كاما بي جماعة كنو أكبت يا باكلي ملاكو بي سديا ملاكو اللي كي سديا أسوا سلوها سوات كلمبا بروات كوما با مسلم ولا مسلمة إبارة السبا سلوها ومن الليل أكو سوتو تفرم فتهجد به يفلفا وتهجد ولا منافذ وتي أي أزل والق الهجود وهو النوم سينو تجي ومن الليل فتهجد به إيش نافذ وكاله
nafilatul lak askay jidot nafilatul lak askay jirwat jidi ramalam suto salo no man dia nimme yano abetia asa an yab'athaka anyando bato imari sineki asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda asne wulindi maqaman mahmud tento pala soto yawmal qiyamah موسي وقام المحمود عليه بكيلاني مال صلى الله عليه وسلم ولا نافعه من اللي فرهجت به نافعة لك عسى أن يبعثك ربك مقام محمود مقام محمود ثم الآية ترغيب لصلاة التهجد يعني آية من أكرانتين تمول نور سياندي سورة صلوة وهي 8 ركعات سورة صلوة ركن سي تكولت كما قالت عائشة كنا عائشة يا بن كنيامين رضي الله تعالى عنها ألم الدنيا لام ما كان يزيد رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة أركان تانين كلي سوتو كلا بكتان بولا بل لما أركان تانين كلي دول كجام فالي باكي كجام فالي باكي ولا أركان تانين كلي كلا نمان تنبولا دي سافون موتور هول بكلا أركان سيل منافلوتي أكنان لسالي أي سي أنا نانسال كوريك أي سي أنا سبا سالي سافون موتور يصلي 4 فلا تسأل عن حسنهن وطولهن أكن نان سالي أكن نانو إلا نينيا كنا موني نكاو لو تم نينيا لالي أي لجنب فران ثم يصلي 4 أثناء نانسال كوريك فلا تسأل عن حسنهن كان نينيا نكا وطولهن أن لجنب ثم يصلي 3 أثناء أركان سبا سالي ولم شاف وتروت أكلت وتروت سأندلو سكان نافلة كا دلوقتي السلام عليكم لك من دفع ولا شيء أركان تام دلوقتي كذا سكر أركان تام سكر ها نمو بين تراويح ولا ملك أركان تام لك السلام عليكم لك كلا كوال كده كلا كمان كوال فويتن أركان انتو فرق كمان كيف أخمن بعد وانا ننتظر بيننا لون سرجع comme ça bari min farmance tabake yemi sahaji ko أركان سي fa jamal na bari min sambo tabake yemi ولا منيندته أركان تام كاسالي wala assalamu alaikum ولا السلام عليكم لول ولا أركان تام يا ngena أركان كاسالي ngena وتر فرانكيجي فون تبع أركان تاني سبب sabon wotro bondo kono أشكا سبب وتر من ترى يا أركان تام كون هني ولا كلا كنا أركان سبب سالي كوتك كوري يفعل سالي السلام عليكم يكلي سالي ولا فوي سبب سالي ولا السلام عليكم كلي kato keno nyama fana أكيد وياه فنا ni kado wani na dia ni hapo sasa ni tiba ya fa ko rodi ne fa wuli fu rodi ala sam wuli fu haje wuli nadi wala bo ja ya je woto awo bo nyama tan kilindal wala mashhur ha tan kiling wala mu fente me ala ko wala lankena mata baake ako kila sunkaro kono ako ma kana yazidu rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka akan tan kiling kila bu tan bu abra ko fella faaw kam awala fad صلي أبا بتيا نوم ها بتيا منكم ما بره بتيا كلا كو صلى الله عليه وسلم أكو أشراف أمتي من تكون مبونيارين الشريف مبونيارين حملت القرآن قرآن تنقلالو وأصحاب الليل هنين سوتو ماريولو سوتو كيكندولو suto ke kendo mek na flo ke suto akolle mo buñare mo amanto ko mo buñare mo wolel tidde yamde ibn abbas ma radiyallahu anhuma alma dunya li fuloma abbas na fabe al sukole mo nyinta ka fo
أكو إذا كسر الطعام فحذروني فإن القلب يفسده الطعام وإذا كسر المنام فنبهوني فإن العمر ينقصه المنام إذا كسر الكلام فسكتوني فإن الدين يهدمه الكلام إذا كسر المشيب فحركوني فإن الشيب يتبعه الحمام. ابن عباس عبد الله بن عباس ولا السوق ومن يندي ولا كان ينفو أكو إذا كسر الطعام ندمرو سيادة ندمرو سياندي فحذروني الانسلان دالا الانسلان دالا فدمرو تلا الله في دمرو تلا فإن القلب يفسده الطعام أكو هكذا دمر جماعك هكذا تنيالدي دمر دي بقى هني نيه دمر جماعك بوتان كارونو وإذا كسر المنام فنبهوني نسينا فرنسيا مول باكي كاسينو باكي فنبهوني ألين فإن العمر ينقصه المنام أكو موسيو سينو باكا تلالي وسينو أكو ينقصه المنام سينو كاتلالي إذا كسر الكلام فسكتوني ندي أمو فرنسياتا ألين فإن الدين يهدمه الكلام أكو دينو ديام جماعاتي ندل بpolitiko تلو تبي isi diamu foi manyana memfala isi modo be ku modo isi modo to nya modo isi modo fo ngone modo wona fa man tayte ismuhu alayka wa naf'uhu li ghayrika atlaq ma yalfuzu min qawlin illa raqibun atid fam min yafo aloki ba safalal de adi ba safal yawm al-qiyamah يا في يقرأ كتابه الكتاب كلام وتو ألينا ديامو كانيان إذا كنت كسر بول من دامن تو دياتا فاجي يدي براجين ديامو جماعة نمني ونوما والله يكون نبوكو إلا بارو بيشتيا نكما مويدي فإن كثرة الكلام أكو فإنها أكو فإن الدين يهدمه الكلام أكو دينو أكو ديامو كاتينيالي أكابور كالي إذا كسر المشيبو أكو انتيكو يوشيرا ملاباكي فحركوني الانجي جاكو فإن الشيبة يتبعه الحمام أكو تيكو يو سراري كانو نينكوما أجيبه إذا كسر الطعام فحذروني فإن القلب يفسده الطعام وإذا كسر المنام فنبهوني فإن العمر ينقصه المنام إذا كسر الكلام فسكتوني فإن الدين يهدمه الكلام إذا كسر المشيب فحركوني فإن الشيب يتبعه الحمام يا تخبارولتو يكو إذا نام العبد أخذ الشيطان على رأسه 3 عقد نمو إلى بسينول شيطان سنا أيك موسيتي 7 فإن قاد وذكر الله نيكون داول تسيدا انحلت عقدة تفكيل سفرين فإن توضأ نيس الجيومدا انحلت عقدة تفدو فلا سفرين وإن صلى ركعتين يركع فلا سليم انحلت العقد تفول بسفرين كلها فأصبح نشيطا اسكي موتي من بلو فرنتا طيب النفس إني بدياري وإلا نيموك أصبح كسلان يبقى ولا يبقى نار ياري خبيث النفس إني بكياري على بو نعمت مؤمن يلا يسير لفوت لوبوتا شيطان يسمنت لوكن فقط بال الشيطان في أذنيه شيطان يسمنت له في لوكن إبليس هاي يسمنت لوكن على ما عليه ديما نعم لأن نيتك ولينو تلاني ورانك ولينو تلالو ولا فتح ولا بتيا ولا مقودي كمان يعني من يونو ولا منسيا من يونو ولا منسيا دي بابا كنا ديال لك ونو وقل ربي أفكم ماري أدخلني ندندي مدخل صدق دندن كراتو ياري متو وأخرجني ينفندندي
مخرج صدق دون دينكرا فنت دينكرا تجاري متو واجعل لي يا كنيا من لدنك ما فرنا سلطانا دليله نصيرا من مكان ديمالا يا فوكو كيلا صلى الله عليه وسلم بولا مكة أبتا مدينة أي دوار ما يفنون كاس لا دان يلا ndun dinkira to nyaari to yam fonde dinkira to nyaari moto même mu makkati wotu mo wajal yim la do sultan nasirat is demaro is makoy yam makoy day loto me yalo kas ken demalati ya foko fanan ni mudwara mo dini be dina kabulo kono no dina kabulo kono wala mo nyindi sen do ni kabulo kono ay kenyi hofra ay kenyi raw da riyad janna كانك حفرة من حفر النيران كبروا من فلانتي أسكراوضة من رياض الجنة مولدوا لي أسكفر حفرة من حفر النيران مولدوا لي نعوذ بالله وتو أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا الماء عليه أحسن ها جنبي فارس أسيان لكن يندواكي جنين يكفى اسمين دوانتي وقل جاء الحق إسافك تونياناتا وزهق الباطل باطروا بركته إن الباطل باطروا من كان زهق البركة فن ما تدي باطروا بركة فنتي وجاء الحق الإسلام والقرآن القرآن الإسلام ولم حقوتي ولم تونياتي وزهق الباطل ولم ينتكو جلمون اتياتا ذهب وهلك الشرك والشيطان شركوك في هلك ده أن الشيطان البيت إن الباطل باطل من جتين كان زهوقا بركة فنم شأنه أن يكون مضمحلا غير ثابت أبو كلفة من بيمنا الثبت لمؤمن وننزل من اليونين حرام ولا جلون لي كنا ينفونا أكا أشود يقول بيك أبوي ها كلا أبو صلى الله عليه وسلم أي جلون البي أي بيت شود ينتين يبي بويكا فجلن كلين بنو مخزوم من كل جلون أبو الكعبة سانت أكو بلال سلياجين برومان جلون نينكم كمان هاني barkabirin bilal serta jedo bilal ya aboy ta duma katita bilal ya jela mo nyum pusa aboy ta duma katita ana pasi ke no kabale atina mambo yo aske no akabala atina mambo dalo kuma sha'nu an yakuna mudma ابن مسعود رضي الله تعالى عنه انه عليه السلام دخل مكه يوم الفتح أدمك فتح له يوم الفتح له وحول الكعبة 360 صنما ثم جلن كما سبجلن تور بالكعبة فجعل ينكت بمحضره بمحصرة دوكو بابو أكي يشودي دو أكي نوري دوكو نينن كانت بيدي مبابو دوكو في آية واحد كلين يقول لك وجاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إساني وسيبو حتى ألقى جميعا فاي بيبوين وبقي صنم خزاعة بنو خزاعة كل جلم ولت رجي فوق الكعبة صمتم وكان من صفر أبنك من كورنا يا دا تعصر الله فقال كايو يا علي أكو علي يقول ارمي به أفاي سي يا جلو فصعد فرما به فكسره أسلتا صدو أي أفاي وجلم بويتا كتك ألك وننزل من القرآن نكاجن كب القرآن وكل ما هو الشفاء ما مبورot القرآن مبورot شفاء من القلوب كسر نمو جارة أخجات الجارة شفاء ورحمة نمو الفرمات للمؤمنين دكن يا مولد أكيد سر نمو جارة أكيد برجات وجارة أكيد ميرو جارة ولم سر نمو ولا يزيد الظالمين برابر تونير الله كول جيدي فن تونير مولو إلا خسارة فبنود أكول جيدي والله وإذا أنعمنا على الإنسان أنا كنت هذا ما دين ونني متاما أعرض أساكودي ونا أجاب بجانبي يا كرولا
comme askafiria wa idha massahu sharru banin ku jawo ya madro kana ya usa aska jikila delati yen ko pa wala yo ni qur'ano la jarlo aba sabatin ala jarlo sabatin bilal be ya faya banko ko bilal be kergerle ayatu shifa aba qur'ano ko aya woro la muti ayatu shifa akoni ayatu shifa ni asafe rafu ya karan ya tupi jiye kono ye kuwal kuran me be jato la asibo ni ya karan ya tupi jiye kono moya me be kuran ni sonna mo kuran wala abe bola wa ayatu shifa sittu ayatin afolomo ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين أسمول سيسو جارة من دنكن ياتا صوت توبة كنو آية الناني أبيجي توبة آية الناني أمرت كتن كفلن يأكو وشفاء لما في الصدور أكو قرآن مجار لنتي ممثل كم يونس آية اللول آية ورغلا أمرتكو في شفاء للناس أكو جارلو بجي قرآن مولي سورة النحل آية تور أنك آية كنت وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ألكم باجن القرآن كنت فن من يانكولم بورو تجار اللولم أن النيمو دانكن يا مولي من الله تعالى إسراء آية تنسي أنك آية فلان أني أيام كافك وإذا مرضت فهو يشفين ننكرانتا أتأطلع لبنجار الله وإذا مرضت ننكرانتا فهو يشفيني أتأطلع لبنجار الله شعراء آية تنسي قل هو الذين آمنوا هدى وشفاء قل محمد لا منافقه هو قرآن ودي للذين مولي آمنوا من دنك نياتا هدى كندل وشفاء أن جار الله سورة فصلت آية ناني أني آية ناني ينمو آية الشفاء آية ناني أني آية ناني فصلت كون ينمو آية الشفاء أولتي نيانو يا كران يا موسي فانا نيانو يا تفي جيكونو يا أيول كرام يا في جيكونو كان دا جيك جيد bari ici a fait yefonyo ke je ya di mola ayamin bora fu ya karan ya mosi mola ya mosi abal wala nimel la tanina avec les borot inshallah nahli kamsu tiso kamsu ala nahli sawtun nahli يو ويش تقول قوم مؤمنين توبة شفاء لما في الصدور يونس شفاء في شفاء للناس نحل يو ولها نحل آيات تنقورون يكونون أتلاكو كل ما لا من بانكي كل يعمل على شاكلته أفوكم محمد لامن كل البيمومي من المؤمنين والكافرين لكن يعمل الكافر البي يعمل على شاكلته يبيك بارا إلى بارا نيال نياما كم تبوهم منتي كبارا والله تبوهم منتي كبارا وسيل والله يعمل على شاكلته أي طريقته إلى السلوك كبارا والله لا تمنى كبارا والله فربكم أعلم من هو أهدى سبيلا أطلع لبلوندين على كل من كان له سلوك أطلع لفوالي والله أنا ما علينا لو كان له سلوك فمن وجد نفسه في خير وطاعة وشكر فليحمد الله تعالى نمو ما يفنجكو يبقى خير السلوك كم يبقى مسلمات السلوك كم أطلع برو سلوك كم إذا أطلع تنتود كاد مو جماعة بجي ألم يلو سلوك أدي من كون وجه يسألون الكلاب بيني نكالا عن الروح نيولا ولا فيكو الروح نيو دي من أمر ربي ما لا كل موت على فما كل نيو تي
ما أوتيتم من العلم المن ما صلى الله فنا إلا قليلا فدوما ندرون فأول نيرا فوي كيو إمالو نيو بدم أني نابر فنا ما بقى نوجد أو نابر ما بقى أجي بدنا فنان سامالو أني نيو بمودمن مسؤول ما يتمين ولا أني كويس ولا نولا يانو هذا ما ديمو أنيو عليا ما بقى kenyo jile kasele ba même niyo ti ani yelo be nyameri abi yelo balo be kon niyo balo be kon nim mo fata ay lo faram be kata wala nyam yelo faram ko tara je ko yelo be kata fo nyama kata le yelo kata le روح من امر ربي وما اوتيتم من العلم الا قليلا ولئن شئنا أنا كنا نادي أتنينو لنذهبن بالذي نزيفه تانديكا بونديبل أو حينا إلى كم واحد ينديكا سابون نيبل ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إتنا موصل لا من سي إسانك يا نوكورو إتنا موصل لا من سي كي إسانكوت يخاطب محمد هنا إلا رحمة فالنيمو من ربك بما ربطه إن فضله ألف زمنتيا كان عليك كبيرا كده والله ألف زمنتيا ورتكن قل محمد أبانك لين اجتمعت الإنس والجن هذا ما دي ونجي البيك افتنيوما على أن يأتوا بمثل هذا القرآن فإستنى القرآن يندونا فينو لا يأتنا بمثله إذا يندو سنبرا نغنان دي ولو كان بعضهم لبعض ظاهرا حندل كدول دي مالاتي كان يوحك لبلان دي أفولا إتا كلا نوم بيك القرآن بوتا صلى الله عليه لا فنكم أنت موتا كلا نوم فلا صلى الله عليه وسلم أتلاكو ولقد صرفنا للناس أكونا كويندر كمولي في هذا القرآن القرآن من كل مثل من سالو بيلا نا تاندي قرآن كو نا بوندي نا تاندي نا كويندي ماجي من كل فأبى أكثر الناس بالمول فين بابا نتالي إلا كفورا فكافر يادرون أيول ناتالي من يمول دندلا أبي كويري لاتي أبي سيارين أبي تونيارين باري مول يبان يكفو كافر يادرون وقالوا كافوكو لن نؤمن لك انت دنكنيالي محمد لن تسون نيما مومي حتى تفجر لنا فنيا فتندرو كنيا فتندرو من الارض كبانكو يمبو جينيالا ني بولول سوني جي يمبو فونتي ولا جينيات يجينيا فونتي ني بانكو كون او تكون لك جنه برام فناكو يكي من نخيل تمروتو وعنب عنبوتو فتفجر الانهار إنا ناكو كونو إنا بولول سوجي جينيال فونتنديجي خلالها وناكو كونو تفجيرا فتندرلا يوفو كلاي يكا فنيو كينيا يسون ما فنيو كينيا أو تسقط السماء ولا في سما بويندي كما زعمت كيا فنيامين علينا نتلوكان kisafan akunto boyninka sama boyninka ba jamu kisfa kakhat mana hal min as-sama sama boyninka ba ko ka men fonye ko sama be jilal kan jam ko do be jilal kan sama boyninka ba nyano kama za am to ko ya fonya men kisafan akunto e boyin tulukan أو تأتي بالله ولا في أصلنا فني أنا فما ياسم بنينا والملائكة قبيلة ملائكة ولو يكي نياتي نيواتي أطلالة يبيبي سان كافر تكير كافر نندو كافر من تامر وول سوجا رباكي إيه موسى فولا دالا نيادي لي سام بوين نيك سام فركاس يكافر سام فركاس إنكام ها ورام فو ala fo sambanya ala fo sambanya na nyaada ge ani malaikol be ibinya fil ni kabila
aw yakuna laka baytun min zukhrufin waran fo ay ke bo man yalon ko nyarole mu bu sanu bu zukhruf sanu bu ay ke ay bayt min zahab waslu zina bu man ya ben yarandi sanolla aw tarqa fi as-sama waran fo yesel sam santo ba kana kam pansoro yesel sam santo ولا نؤمن لرقيك بارنكو هني وفرم فونكي تنكي نلا وسلو ني كويس تل دلاله ولا حتى تنزل علينا كتابا في كتاب وانا فنينا نقراه الكتاب من كلام قلت بلالي لا كلا فيكو سبحان ربي سنبي على الله ماري هل كنت الا بشرا رسولا عندما كفهم فنتي فو حدا ما ديهم اطلالي اكيد كلا صلى الله عليه وسلم والله مولى ماتي asontala moyala par ale plaso le diala plaso men yaron ko amadi dafen kilinna muhammadun ni ko ha mole modo ha molam basharul lakal bashar bal huwa yaqutatun bayna hajar muhammadun basharun mola lakal bashar amaka ko molu bal huwa yaquta akamunta ko yaquto badal hajar berol tema berol bal lulu afam bere badde million le kawto ko di bari afara mu berolti de yaqutum bayna al hajar wallahi ala ko bamana annasa fefi mamol kumandi an yu'minu nistomandi illa an ja'ahum huda fukan dola te kan yeba ka tomandi mamana annasa mune mol kumandindi an yu'minu nistomandi is ja'ahum huda to man kan dola te kan yebam man tomandi mune kumandindi mune balandi illa an qalu fakabugo aba asallahu bashara rasula ale moliki fatima ayul kilere amol wala tan rasul ale moliki fatima lam amunta ala yanta malaiko le kidega malaiko yitul tanyo la kuma moy malaiko ni harbadi mutano slakili hani atikela no tanyo la kuma moy to fa wala no fara bala banyo mol kilankan asin kama moy asin adol long yanta men kala salon faran salon bana malaiko kinkan ko tikela no كلا فيقول لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين ناس من بانكون ينكم مول ملائكة اللي بيجي من يالونكو بتامارينجي نزلنا عليهم من السماء ملك الرسول دين من تملائكة جندي كان كوكي كيلا يا موت بعد أطول اللي بيجي مول ما تقال يوم مول كيال كان نملائكة اللي بنجي بملائكة اللي كيلي كان أكان يكانجي بعد مول ما نبان يوم مول كيال كان كو مو باندا فيروك شيال الدنيا مو فرق اشياء بلون من بيسباشيا لا اشياء يا اطلب مول كلا مول كان سلاكم مول هن كبينا كل بكير مول دم مال بكير لا مول كواندلات كلا يا مول من ناتا يمن فم فن نفك واندو درو كافو مولي على كوتين عليم بولا علينك ناتا ولا كان بري بون جام كلا يا مول يمنت يا وكيو لا لمول ليوتا كافو مولي مول لموتي ادو هن كبي ودويا من ان جوتنا يانين batanin torando men yala wol kan ika walla wol nyimol kan hankabi ka walla ka wadal kan de nafsu shay fen kili men kiti kila mol wol bu kala faranna la buda min as-sabr ha kula fayko kafa billahi ke qul afayko kafa billahi atla kayanta shahidan shahidati bayni wa bainakum natema innahu kana bi ibadi atla katara jomal ma khabiran lonna badi basiran jarla ba ومن يهدي الله عليه مؤمن كندا فهو المهتدي ولا مكنا موت فهو المهتد ولا مكنا موت لما عليه كندا ولكن بصيرك ربي اكو ان الهدى هداك واياتك نور تهدي بها من تشاء والله ربي ان الهدى هداك واياتك نور تهدي بها من تشاء ماري كنا ولا كنود وآياتك نور إلى آية لك أقول من نورتي تهدي بها من تشاء اسمه الكندا ولا من يالك أدياتي السلام عليكم كندا من يضلل الله من لا مؤمن فنان كندا عليه مم فيلندي من يضلل الله من يضلل ومن يضلل عليه مؤمن فيلندي فلن تجد لهم أولياء يكتب بيسي نصوت الأولياء مؤمن من سي كندا نقطة من يضلل الله من يضلل عليه مؤمن فيلندي فلن تجد لهم
awliya ite bisi nyosot la wala men si karandino ke bonde o filo kono min dunya la tono wala hashuru nsi bendi ngeka fondi nyoma yawm alqiyamati alqiyama sam ala wujuhihim min yadaluka umiyan ibe finkirin wa bukman be mumuni ada fa dabu ka fen forno wa summan lol be kutundi ma wa jahannam itadla mu jahannam di jadla menti wala mu jahannam ti kullama khabat wa do wat nadim ma sinota zidnahum sa'ira nsi la fa dimba wati wati Allahu akbar lama tlan tankamu رب اللي ما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها فكذلك اليوم تنسى ألم عليهم تنكهم قرآن موكل في العام هني من فنوجي كلا يلي إكلا عجيبي يفاتها كرانجي إكاو سين كان نسور دان تغمن نوجي إكال ول سين كان بار كارو سفا لوك مسبن كارو يفا سامو يبان قرآن هني ما يلك عجيبي سياكل الله وانا مقولت اوكي مسلم كنا سام كمان اللي ما امام قران جيبه ناكي سولا ها قران اكرم ابو كانوا لمولو ولا قران اللي جاب كايلو تو ميك مسلم ولا قران ايه اكيد كاو مي كمون كاي يا دول سوكنا كايلو تو ميك ابو كايله مو متي ما كان مو كان امام سولا فلام ولاتنا يوم القيامه القران اتيت ماري كان جولا مو ميك بتا جهنم كدي من لا فالو ما الله جهنم كلما قبل زدناه سعيرا لما تلا انت كما ذلك اطلقوا من جدن جزاؤهم يجو بانهم كفروا بالله باياتنا كل كافرين اي ولما مياتنا ترى جهنم ولم كافرين اي ولما وقالوا كافكوا اذا كنا عظاما ننكتا كل كتول ننكتا كلوتي ورفض أن كل بوري مولو أين المبعوثون خلقا جديدا يكون ندال دانا كوتا جاما كوتاكي كم بوندي وكل كوتويا كان دانا كوتا جاما كان كم موتي كوتاكي فوز كير كابيو كمو فنك أطلع إيجابي ألكو أولم يروا فيما ينجبا أن الله الذي كم من صوم يالونكو أتي ألم يالونكو خلق السماوات والأرض ما يسوى بانكودا قادر نولا بالي مالت الله ala yakhluqa mislam nasi nyondola kote keda kote atla wonole me da fuloka me bondi fembal ay dara man sa me bodla lo mo si fanya fanya ni ta fanya ntaka wudu mbedla karli mo to fala mo ibe mindu man so me ibisoro ne ay bondi o foko na ay ke moti ye modi ka nim fara de wulin la no wallahi akil da وجعله أجلا أي وات لكيلا بل ولا لا ريب فيه سكما دروات بندو ورفع أي وات لكي وات لورا بمالك ما سمودي لا ريب فيه سكما دروات لورا فأبى الظالمون تنيرلا ليبام إلا كفر كافرياتهم كل محمد أبانكي لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي ناتمنوا أتل مرة أصلا نيمو مانك سينول ما إذا لأمسكتم لأنه البنت متروكة خشية الإنفاق بورو سلام البسلام لا تسفم ولا السيبان يوم تهلك على لا تفندي له وكان الإنسان هذا بدي وكذا قصورا قرن ولا هذا بدي أطلق قطور ولا قرن قرن ليا أو كسر كابلو جانا باك هذا بدي نين يكمل نيرو كلا شيطان نكافيكو يبين تالي بادرين ليه فمرو كنا ديالا ولكن أطلقوا ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون إنيو نيرك أفوي أشترك كان عايزور يكوتو أي فندق زور أفويكو يبين درجين نكلم كان أديف ولا أديف ولا شيء فاسو لين كلام كلام يسيبا ولا نمي سوروك سورلا من ما كوجا السخاء يرول من يالو فنين سريع من كان نيروكي يرل من فن أرجناكم أقوله بدن الدنيا كون نيدم فن سريع بلو يفن سريع يندم فن سريع يربلو كلنا أبي سامبل أرجنا نيكا نيروكي بري جويا البخلو يرول من يالو أبتدر جهنم لكم أقوله بدن الدنيا كون
ni iribul kilim mutaji jawyata abe sambaraka te fe jahannam imu hadisol ni ko men na fen ka to wala ko musila ni ko même la fe bugato wala jahannama diya wala fode kari bulo jana buga mo sot al silabu madi la ba même buga mo so mamete ku jaw bale ko mo ka ke fonne sirelti ni mendi ma tunfiqu min shay fa yukhlifu wa khairu raziqin ni fem modron alba josel admir la ba faram buga fode mo ka faram sole bati de mo so mo imari de membe ali adwata ذلك قلت لكم من جتك ولقد اتينا موسى 9 ايات ولما ولقد اتينا موسى عرفنا موسى 9 ايات كاو كورن دولا بجينات من لكن ما فسال بني اسرائيل كل جنكا اذ جاءهم طلبنا نتيجه وقال له فرعون موسى يقول إني لا أظنك يا موسى مسحورا موسى كون يمرا إتي كورتي مولي موزي كورتي ولا تنكمل نفو إكيفو ولا تنكمل نفو إكيكي يمرا كو يكورتي كجافة لندسلا زين العابدين بن علي رضي الله تعالى عنه أنين كدو البنتا وكوي زين العابدين نك زين العابدين أيول نك فصارت عليه العبيد لجول من بانوما أنا تانيولو كم فرا كما يبطلا كم فوكا كوي نموتا كافا بالموالي نلا فريان دي مول من يالونكو يبانوما وقال لهم زين العابدين كويكو مهلا على الرجل لا دمان دي نينكو في سما قبل علي انا ابن نيات لنكو نينا وقال كايكو ما سطر من امرنا اكثر لك حاجه اكايكو ندلكو من بد كون نيماجي من بد كون نيماجي ولا السياده لك حاجه من الحاجه اللي بيلبا لفت من دبا نعينك عليها نسيد ما منك ولا فاستحيا الرجل كون الناس نملوا فالقى عليه خميصه عندنا كوبونا كانت عليه وهي كساء اسود عندنا كوبوني اتي جن عبد عندنا كوبوني ايا دي كونينا ايا فتو لا كونينتا تني كلام من بفندين ان ياتا باك ابوندي ادي كونينا كاي غوتا كونين كاي اشهد انك من اولاد الرسل ناس دي اكو تم كير يا مودي ولا مودي زين العابدين سيدنا علي دي ولا بن علي ماشي والله ولا تنين مو ني كم فري كم فاكونو والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين مول ما جزبو كيرو كونو من ديادي كافي فنفن سباري الونكو ديميتالي بعد سبارتا معية الله إساسر ni sabarta atalla taranyoya ma'ayatullah inna Allah ma'a sabirin alni sabarlallah imari ni atalla bude bani man sabari ini atalla tade annaje ni tarasudale alaykum wa ya taala tukule kuma le ga fo haji de lanye ha alaka haja tambla dro mo ke kuma fo haji de lanye ma ha wo bemu makoro ni tamandara bu kala men fa ni ital men fa wallahi atalla ko ngamuta to aya konanto baginati man ba koyring fasal bani israil kol nyin kaban izja'at wala man nateka فقال فرعون كايكو اني لا اظنك يا موسى مسحورا موسى نامر كورتي مولا مودي كورتي لي كاتي كم ينفو نمنا موي ماري بكيري من تنتتي الوكمو نمنا موي لقد علمت ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض قال موسى لقد علمت يا لون فرعون ما أنزل هؤلاء يعني الآيات هي آية من جدتين فم ما جندي إلا رب السماوات فسنفتبروا له ماري ولا ينكا أقول جندي يولون يتفرعوا خالقهما ومدبرهما
mais sawni banko da wala ni kaw ko jindi inya e menol je ni ay kaw ko kondo isa aya ku kaw ko kondo ni alla jindi de ton na de ni kaw ko kondo hani to man naje folo fast na nyato mal ماذا لا تسمع بصائر أكايكو جير لن مويتي إن كاو كول موسي جول لن بصائر جير لن مويتي وإني لأظنك يا فرعون مصبورا فرعون نعمر قويتي حلقي مولا مويتي مسافات ياتو كلا ريامو أبو كسيلا كلا ريامو أبو كسيلا هني بافال أبو كسيلا فراد أن يستفزهم لفتفاتي في الاندي كي دويا من الأرض بانكورو فأغرقناه ناتنندي موسى بن هارون لفتكي دويا كي هلكي فأغرقناه ناتنندي ومن معه المن بكافرنا فيه جميعا إبيمومي ناتنندي باكم وإني لا أظنك يا فرعون مصبورا مصروفا عن الخير مطبوعا على الشر من قوله ما صبرك على هذا ولا من ينتكو يكوديتا تونيال كودي مولي موري خير ولا يتم موتي من تابو داتا نكو جا ولا حلك مولي فرموت وقلنا من بعد نافو اتلا حلكو كولا دفرون لا حلكو كولا لبني اسرائيل بني اسرائيل كوليكو اسكن الارض على سبت بانكو نينكا مصر بانكو فاذا جاء وعد الاخره لكن نينا ناناتا لكن ساموناسيتا جئنا بكم لطيفا نسينا في البيت جماعتي البيت كفر اليوم البيت كفر اليوم جئنا بكم لطيفا نسينا في البيت كفر الجماعة قال بني كابل جمالكم جئنا بكم لطيفا نسينا في الجمال قال بني كابل جمالكم من منكري وبالحق أنزلناه لكن القرآن ونجي لتوني الله وبالحق نزل جيت توجع فرنا والله وما أرسلناك كلابا ميكي إلا مبشرا فسيوندر لاتي ونذيرا أن مسلندر لا كمول دندلا وقرآنا أن القرآن فرقناه ناجنجندي فرقناه ناجنجندي لتقرأه فسكر على الناس مولكا على مكسن وجلا سكر مولكا وجلا سني مونين ناني قرآن بجيلا نزلناه تنزيلا دلنا جندي كاتان سن جندي تنزيل ولم كاتان سن جندي أما قرآن بجيلا لون كليني أكادومي دوما نجيله لمن ناتا عليه قرآن أيو جندي كافو كلا ني قل آمنوا به ما من أفاقو الله ين قرآن ولا أو لا تؤمنوا ولا فالكان دنكنيا إن الذين أوتوا العلم لون لو دي ثمول من لا عليه من سلون دولا من قبله قرآن ونياتو إذا يتلى عليهم نيا كريما يخرون للأذقان يسيبوي مولكم سجدا بس يقولوا بس يقولوا بيان ويقول لك أنفقوا سبحان ربنا سنة بمنصوره إن كان بعض ربنا مفعولا منصولا لا يدو على نينا كيتا ماتي أنا بكلا فرم ويخرون للأذقان يكبوي مولكم يبكون يبكون بولا ويفيدوا ما أكي يجي خشوعا على ياسر أنا قلت مسجدوت كلا كوت الله تلما أكو تضرعوا لا فانتورن دي أتلاي وابكوا عليكم فإن السماوات والأرض ثمن ماكو والشمس والقمر أن انت لون انكروا والنجوم عن لولو يبكون يكون بولي من خشية الله لا جسلهم كم وعلم أن التواضع والسجود من شأن الأرواح والبكاء والخشوع من شأن الأجساد أكو إذين لونكو فما جيو أنك سجدوا بويات الله من شأن الأرواح نيولا كل موت والبكاء والخشوع فكمبو أنك سنة الله من شأن الأجساد فتولا بارولا موت الله أكبر أطلع نيك ما بلا بوركني حاجة اللي كمال عندي سجدوا كسنة الله أنك سجدوا بوي أي ندا ولا كم
قل محمد لا بانكي ادعو الله اللي ألت الله كلي اللي أبدو أبدو الرحمن أنا فعلي الرحمن منزوك مندي أتلم الله تي تلم الرحمن تي نعم لا منزوك أيما تدعو اللي فهمتكم من تولدو فلو الأسماء الحسنى تونيم البباتلي الله سبحانه وتعالى توتام كونتو أن يقول الأسماء الحسنى أباتلي والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس سلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار الغفار المتكبر خالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق إلى آخره ومن أحساها دخل الجنة موما يا تانكا أديك تصلي ين الأسماء الحسنى تانكا يكبر على فرام يفتنك يقول ما دخل الجنة إيش دون الجنة لا تجهر بصلاتك كنا لن كنا ما يلسر ولا إلى الدوالو كنا سكن ديكا وري كافو سانتو ولا تخافت بها كنا فرندوما فموتا مويلا وابتغي بين ذلك سبيلا إسكين نركي وفلو تيما سيلو لسمنتا بلا مو ينتكو نيب صلى فاي بالقرآن وكرنا كان كان يقول دي فمن بجنة كاموي لا يب صلى فرام كون كان كان يقول لي باكي فمول من بجنفري لكاموي بكان جندي فرام باكي فموتا مويلا وفنا ما يننا كذا تما كنا كتو وقل الحمد لله تبارك الله الذي ما صام لم يتخذ ولدا مما مترك ديننا دين تابولو ولم يكن له شريك دنيوتا في الملك على من سياته ولم يكن له ولي من الذل ادم بسنيوتا دو يالا كارلا موتا فنت كيري منك الت الله دو يانو وكبره تكبيرا لا ورندي ورند الله نمر سوروني ابتا جنة صدق الله العظيم وبلغ رسوله بالمستوى الكريم نحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين اللهم ارحمنا وارحم والدينا وارحم اجدادنا وارحم امهاتنا وارحم نساءنا وارحم اشياخنا وارحم كل من عصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.